باي العاصمة، باي هماج الكوفيد والسركالة. الوقت راهو الحق باش نزيد نحكم طريقة جديدة معمرة بحكايات أصلية. في الفصل الأول تاع كابتي حكايتي نهبط لمنطقة الحضنة، مفترق طرق جغرافي وبشري. منطقة معروفة من قبل بتاريخ ومهمة من العصور القديمة وحتى وقت الإسلام. تريب جديد، رحلة جديدة مع كابتن حكايتي. وهاد المرة حبيت نخير لكم دي سيت، مدن، مناطق، دي ريجيون، دي بوين داغي سيمبوليك اللي بالنسبة ليا هما رموز الجزائر، رموز من رموز واحد اخرين تاع الجزائر اللي راهم رايحين يعاونوني نحكي لكم حكاية جديدة. وهاد الحكاية elle sera en chapitre. الفصل الأول، الحكاية الأولى هي في منطقة مسيلة، وخيرت الموقع التاريخي تاع قلعة بني حماد. قلعة بني حماد هو موقع تاريخي اللي مسجل كتراث عالمي من 1982. هي كانت عاصمة اللي أسوها لبني حماد في 1007. حاجة مهمة اللي لازم نعرفوها، قلعة بني حماد هي كانت العاصمة الأولى تاع الدولة تاع بني حماد، ومن بعد نقلوا العاصمة لبجاية اللي ولات من بعد عاصمة عظيمة اللي نعرفوها. بصح ما ننساوش باللي العاصمة الأولى تاع بني حماد كانت هنا في القلعة في قلب منطقة مسيلة. مسيلة من الأمازيغية تمسيلت، مدينة قديمة اللي عاشت العصر الذهبي ديالها في وقت الفتوحات الإسلامية مع ابن الأندلسي مؤسس المدينة العصرية. مدينة شعراء وعلم، مدينة محمد بوضياف، واللي اليوم تغيرت بزاف. من الحاق المعديد 30 كيلومتر على مسيلة في شمال الحضنة على ارتفاع 1000 متر، وين لقيت القلعة، قلعة بني حماد، والعنصر الأساسي ديالها الجامع. كنت حاب نكمل الحكاية اللي بديتها عندها شوية في بجاية، واللي داتنا من بعد لقلعة بني عباس، واللي هي في الأصل بدات منا. حماد ابن بلوغين ابن زيري ابن مناد، واحد من خلفاء الزيريون، من أقدم وأكبر دولة وحضارة في الجزائر وشمال إفريقيا. حماد خير موقع القلعة في 1007. بدأ مشاريع بناء كبار كما الجامع اللي يضم 13 رواق وبطرز معماري تأثيرات من الغرب ومن الشرق. في 1014 مور ما انفصل من الحكم الزيري تاع قيروان، حماد حول القلعة إلى عاصمة البنو حماد، دولة مستقلة، مدينة وعاصمة جديدة. القلعة راهي رايحة تكون مدينة مزدهرة ومن أجمل في شمال إفريقيا. على حساب العالم ابن خلدون جابوا لها السكان مثقفين وحرفيين من كل جهة. في طريق ما بين الغرب والشرق، القلعة تمثل العلم، التجارة والفن. مر الجماع نروحوا نكتشفوا القصور، ونبداو بالقصر البحر. كاين تاني قصر السلام وقصر المنار. The region is beautiful. جبال بزاف شباب. هذا هو الجبال اللي تدافع على المنطقة. دار البحار، قصر الأمراء، من آخر القصور اللي بقى أثره مع الوقت. مور ما توفى حماد، القلعة رايحة تزيد تزيان وتكبر وتستقبل سكان من مدن كما قيروان اللي هربوا من تهجم قبائل اللي بحثوهم الفاطميون البنو هلال. على جال هذا الحادث التاريخي في 1090 الأمير المنصور حكم قرار نقل العاصمة إلى بجاية.
قصر المنار هو مجمع معماري اللي متكون من 5 بنايات واللي يطل على كاع المنطقة، باينة دور دفاعي. بصح هاد القصر ما قدرش يحبس تدهور المدينة. في 1148 يحيى آخر أمير البنو حماد نقل البجاية كل حاجة اللي عندها قيمة، وهو من بعد الموحدين تحكموا على القلعة وكملوا عليها. القلعة مقدمة على وقتها، واجهت التهديد، الغيرة، الوقت. مسؤولية ديالنا نحافظوا على ذاكرتها. تقولوا بلي انا خيرته كرمز استراتيجي على خاطرش جاي ما بين ديفيرونت ريجيون دالجيري، ديفيرون زونيفير اي ديفيرون موند في الجزائر. عندكم المنطقه القبائليه، عندكم لا كابيلي، غير هنا في الشمال عندكم في الشرق الشاويه تهبطوا طيحوا في الاطلس الصاغيان وفي بيبان الصحراء. اسم المنطقه جاي من الشط ديالها، شط الحضنه، سبخه كبيره مالحه، منطقة رطبة محفوظة وبيئة طبيعية فريدة في العالم. على جال تبخر قوي كاين طبقة تاع ملح اللي تغطي سطح الشط. الحضنة حد طبيعي وين الديكور يضل يتغير، ووين راني نشوف من البعيد منظر المحطة الجاية ديالي.